صباح الخير، صباح النور، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية الحمد لله يا ربي. اليوم جيت نشارك معاكم روتيني اليومي. بغيت نشارك معاكم هذا الغلبة يا خياتي، غلبه كي نقول لكم غلبه غلبه. شوفوا هذا البارح نقطع لي المحامي الطردق، ايا جبنا ال plombier ما دار والو، خاطش كان الليل، قال له فيها خدمة وفيها تعب، قطع لنا غير الماء، بلع علينا كاع السباله من برا ال compteur، قعدنا كاع نهار بلا ما. النهار الاخر حتى الربعة جا بس خرج الزوج جابه. شوف خرج لي كاع مواعين، خرج لي كاع ال tuyau تاع الماء فايت كاع على هذوك البيبان، معليش. ايا قلع كاع هاد l'évier، كي قلعها جا قلع السباله طردقها. شوفوا قيس اللي جاب لي راجلي هاد السباله، هبلت، قلت له جديدة ما هي لا مصديه لا ضايعة، علاه زعما ضيعها طرزقت؟ قال لي صاي تقدرت، ما عندنا ما نديرو لها، طرزقت طرزقت. ما surtout حاجة تاع ما تهضريش عليها، ما تزعفيش. ايا راح جاب هادي. شوفوا راني مخلوعه، كانت عندي وحده طويلة ولات عندي وحده قصيرة، والله ما عرفتش كاع ندير نغسل المواعين، كنت نعمر القرعة تاع الماء تهيبتها. لو كان خرجت انا نشري كيما تاعي ولا نشري واحدة اخرى شابه. اياك ما عارفين الراجل ما يعرفش يشري، ماشي كيما المراة. المهم ديبانينا رواحنا وصاي، قلت له من نسلك بها بلا ما شريت واحدة اخرى. المشكلة انا هاد السباله دايرينها دارنا في الدوش، ايك شغل تهيبتها، قلت كيفاه هما دايرينها في الدوش وانا نديرها في الكوزينة. المهم قلت لكم كاع النهار انا بلا ما. هادو هما عين تاع العشويه تاع القهوة راني نغسل فيهم. شوفوا هذيك الحبيله تقولوا تاني غسلت بيها مواعين، هذيك موف ديرتها ال potager ولا وتاع مواعين راني دايرة صفرة. هذاك خد مني مدرقاته القوانين تاع اليوتيوب. المهم هنا راني نحبل في المواعين، معليش تقدرت علينا، اش باغي نديرو هكا ولا اكثر. شوفوا احنا دائما عندنا مشكلة في الخدامة. ثاني خطره اللي فات حاشاكم تواليت، ثاني تبوشه حاشاكم، غيجا هرسنا القصعه، يعني شرينا قصعه وشرينا faïence وشرينا، ما عندناش هنا الخدامة هنا بزاف، ما يخدموش خدمة زينة من القلب. كي شغل يجيك ومشنف ويخدم لك فوق القلب وتقولي يخدم لك باطل. وهنا المشكلة ما كملش خدمته، انا راني عاد ندير فيه هذيك اللصقه سيليكون واش يسموه. دوك انا نكملها. راني متسايبه تاعت وراني نغسل وخايفة منها. هذيك كانت جايتني عالية شغل عطتني 9 كيما هذيك كوكوطو ما تدخلش فيها نظن. الواحد يحافظ على صوالحه وصاي. انا رديت السلة في بلاصتها، زي الرخامه جاية شوية، جاية متينة ما تهرسش، ماك راه خلاني. وهنا ما لقيتش باه نخرج السيليكون هاد اللصقه، هيا درت هذيك المغرف اللي وليت plombier هنايا. والله ما توقفيش عليهم، والله ما يخدموش كاع خدمة تاع القلب. مبغاش تمشى هنايا بالسيف با خرجت. ها راه كيما هذيك بلاصة مخليها لي خاوية، لو كان الماء يدخل لداخل تاني نفس المشكل، تقعد تصبي لتحت تقطر، يقعد ال tuyau يقطر. وهذيك ديريها اللي وراها تمتم بالحبيله، لو كانت تلصق لك على الرخامه صاي تقعد. هنايا راني نصور بالحجاب، قالوا لي زعما ما تبينيش يديك حرام، والله ما كان على بالي بها، انا كنت حاسبه زعما. ينسى في بعض، بصح معليش، بالك اللي يتفرج فيديو راجل ولا ما معليش معليش، من سترة زينة. انا الرغوه والما دخلوا لي تحت الماشينه، جريتها داري ولادي جروها يحركوها لي من تمايا، ما كانوش هنايا. شوفوا ما جيت نرجعها لبلاصتها تا ظهري انقسم، ثقيلة بزاف جدها. نهار تاع تعب وصاي. هنا نقيت وراها وعاودت ندير بال frottoir. خواتاتي ديروا j'aime واشتراك فضلا وليس امرا. شوفوا مزيان قالوا كان يبقى، والله نتعجبني هكا هذا اللبسه الاخيرة، هاكا تشوفي كل شيء يبرق ما شاء الله. هنا كل شيء راه يلمع، كل شيء راه في بلاصته. يا درا سبالتي جديدة. انا درك مانيش مامنه بلي هذه راهي في كوزينتي، معليش. فرجه ممتعة، الى اللقاء.